انت فاكر ان ربنا سبحانه وتعالى مش مطلع عليك؟ لا لا لا، ده انت متشاف وبوضوح ومسموع وبوضوح، وربنا سبحانه وتعالى اقرب اليك من حبل الوريد. ربنا سبحانه وتعالى قريب ليك لدرجة انت مش متخيلها، والله العظيم. فبالله عليك بالله عليك ركز بس في المعنى ده، ركز في المعنى ده. وانت بقى النهارده ان شاء الله وانت بتصلي كده، لو بتصلي قيام او حاجه، انا عايزك وانت بتدعي تستشعر المعنى ده، ان ربنا سبحانه وتعالى يعني قريب مني للدرجه دي. انت مش محتاج ترفع صوتك، مش محتاج تعلي صوتك، زي سيدنا زكريا كده، اذ نادى ربه نداء خفيا. وربنا سبحانه وتعالى قال لنا اللي سيدنا زكريا قاله بالتفصيل. معنى ده ان صوت سيدنا زكريا كان واضح عند ربنا سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى السميع البصير.